السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في مراجعة ديال كتاب جديد واللي هو رواية. هذه الرواية نالت أحسن لقب ممكن تديه رواية عربية، واللي هي جائزة البوكر للرواية العربية. والكاتب ديالها هو نفس الكاتب اللي كتب الرواية اللي درنا في آخر فيديو. الرواية صدرت سنة 2012. أكثر من 47 ألف واحد قام بتقييم الرواية على موقع جودريدز الخاص بالكتب، اللي عطى ما هو متوسطه 4.23 على 5 كتقييم لهذه الرواية. النتيجة اللي بالنسبة لي أكثر من رائعة، والرواية تستحق. التسمية ديال ساق البامبو جات لسبب بطبيعة الحال، واللي كيعجبني في الإصدارات ديال سعود السنوسي هو أن الروايات ديالو كاملين التسمية ديالهم كتكون بطريقة ذكية جدا، وكيكون عندهم واحد العمق وواحد الدلالة اللي كبار بزاف. علاش جات تسمية الرواية بساق البامبو؟ هو كالتالي: ساق البامبو هو الساق ديال كيف ما كنسميوه حنا في المغرب القصب، وكتختلف التسميه ديالو تقريبا في اي بلاصه مشيتي لها. كيتسمى البامبو، الخيزران، القصب، وبزاف الاسماء اللي عنده. هاد النبات تقدر دي الساق ديالو لاي بلاصه وتزرعو وغادي ينقض. بطل الروايه غادي يكون سميتو خوسي ولا عيسى، حتى هو بحال ساق البامبو. كتختلف التسميه ديالو في كل بلاصه كيمشي لها. مو فيليبينيا وباه كويتي. كيعيش في الفلبين كيعيطوا عليه العربي، وكيعيش في الكويت كيعيطوا عليه الفلبيني. وهنا على جات التسميه ديال ساق البامبو. الروايه دراميه بواحد الدرجه اللي كبيره بزاف، وكتعالج بزاف المواضيع، والمواضيع الاساسيه اللي كتعالجهم تقريبا هي الهويه والوطن. وهذا الموضوع كنت مهتم به بزاف، وبما انني كنكتب مره فكانت الكتابات ديالي حتى هي متعلقه بهذا الشيء بزاف، وكنت كنميل لاي حاجه عندها علاقه بهذا الشيء. يمكن هذا هو السبب اللي دفعني انني نقرا هذه الروايه في المقام الاول. وهذه الروايه راه ماشي يلا قريتها، وانما قريتها سنين دابا. كيف ما قلنا المواضيع الرئيسيه كانت تقريبا هي الوطن والهويه. ندخلوا في ذاك الحوار ديال ماهيه الوطن وماهيه الهويه. كاينين مواضيع اخرى اللي تناولتها الروايه بشكل ثانوي، بحال العنصريه، العائله، التفاوت الطبقي، وبزاف الحوايج اخرين. ندوزو شويه لاحداث الروايه. بات عيسى ولا بات خوسي الكويتي تزوج بمو الفلبينيه، وهذا الشيء خفيه عن جدته ولا موت باه. غادا تحمل مو، وهنا غادي يكون المشكل. شنو غيطرا؟ هذا الشيء كيبقى لكم نتوما باش تكتشفوه. الروايات كتبات على شكل مذكرات ديال عيسى ولا خوسي، وانه تمت الترجمه ديالها للغه العربيه. وحتى غلاف الروايه غادي يدهشركم وغادي يقلب لكم الفيزيبلات، حيت في الغلاف الرئيسي كتلقاو ساق البامبو سعود السنعوسي. ولكن اون فوا كتحل الكتاب وكتبدا تقرا كتلقى السميه ديال خوسي اللي هي خوسي والنسب ديالو، كتلقى الاسم ديال الروايه اللي هو ساق البامبو، وكتلقى الترجمه بواسطه والسميه ديال المترجم. وهذا الشيء كامل غير من الخيال ديال الكاتب. الصراحه ما عرفتش شنو عند سعود السنعوسي مع المذكرات، ولكن ايسون باللي عنده واحد القصه اللي كبيره بزاف مع المذكرات. واللي شاف مراجعه ديال روايات حمام الدار غيعرف ان حتى هي كانوا داخلين فيها المذكرات. ديما كيتم التوظيف ديال المذكرات بشكل ما، ولكن الذكاء ديال الكاتب كيخلي انه يوظف كل مره المذكرات بشكل مختلف تماما. تقدر ما تلاحظش ان التوظيف كان في كلتا الروايتين. بالنسبه لحجم الروايه فربما طويله نوعا ما، 400 صفحه، ربما 396 بالضبط، اللي كيخليها ثقيله نوعا ما، ولكن كتبقى روايه تستاهل داك الوقت اللي غادي دوزيه وانت كتقرا فيها، حيت من الاول حتى الاخر كل شيء استمتاع. من خلال تسلسل الاحداث ما كتحسش بالملل بصفه عامه. صراحه من الروايات اللي غيكون الاثر ديالها على حياتك لمده طويله، الا ما قلناش حياتك كامله. سنين دابا باش قريتها ومازال كنفكر ديما انها كانت وحده من احسن الروايات اللي قريت، والاحداث ديالها والافكار ديالها كيبقاو ديما يمشيو لك في دماغك. وكنظن انها من الروايات اللي دات جائزه البوكر العالميه للروايه العربيه عن جداره واستحقاق. كانت هذه هي المراجعه ديال هذه الروايه. كنتمنى تكون عجباتكم. الا وصلت هناك يعني انه عجبك الفيديو. الا كنتي باقي ما مشتركش في القناه هبط لتحت غتلقى سبسكرايب، كليكي سبسكرايب وفعل زر الجرس الا بغيتي يوصلوك الفيديوهات ملي تلاح. تهلاو لي فراسكم، تلقاو الفيديو الجاي.